السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا معانا النهاردة ان شاء الله طريقة عمل جيبة للأطفال لبنوتة كده. الجيبة ديت انا هعملها من قماش شتوي، يعني الخامة دي شتوي، والأزرار دي أزرار كبس معمولة بالمكبس من الجلد، علشان هنركبها على الجيب. القماشة اللي معايا دي عرضها 150، يعني عرض القماش بتاعي 150 والطول 80 سنتي. هنطبقها على 4 طبقات كده، هنتأكد من المقاس. هي 80 سنتي، في عرض التوب متطبقة على 4 طبقات. أنا محتاجة أشيل من القماشة دي الكمر، يعني أنا بعلم الطول بتاع الجيب اللي أنا عايزاه، وفصلت 8 سنتي على طبقتين، ده للكمر. بس الأستك اللي هركبه هيكون عرضه محتاج 7 سنتي على طبقتين، فهرجع أشيل السنتي تاني كده. بعد ما بعدل القماشة بتاعتي، وبنشيل الكمر اول من القماشة كلها اللي هيتركب. الكمر اللي انا هعمل من الامام الكمر سادة، ومن الخلف هيبقى فيه استك، يعني الاستك في الجزء بتاع الخلف بس في الجيب، استك عريض. هنا انا بعلم على 8 سنتي على طبقتين وبفصلهم. دول هنعمل منهم الكمر، وهوريلكوا ازاي هتقصي المقاس بتاع الكمر. ده الطول بتاع الجيب. الجيب علشان الجزء بتاع الخلف هيبقى كمر، والجزء بتاع الامام هيبقى كسرتين، فانا بقص الخلف لوحده والامام لوحده. ده كده هيبقى الجزء اللي بتاع الخلف اللي هنعمل فيه استك. بنعلم ربع دوران الوسط، بتعلمي زائد بتزودي تعملي حسابك ان في استك، يعني هو كان عندي ربع دوران على 16، انا علمت على 20 سنتي علشان محتاجة هركب استك، وهو محتاج وسع في الجيب. بعد كده بتنزلي بيها على واسع، وبتعلمي لنهاية الطول بتاع الجيب. بس اي جيبة بتعمليها بتتأكدي ان هي هتجيب، يعني احنا علمنا على دوران الوسط، بتتأكدي لو الدوران بتاع الارداف لازم تكون المقاس اوسع منه كمان، يعني 2 سنتي. بعد ما فصلت الجزء بتاع الخلف اللي هيتعمل فيه الاستك، يعني هو ربع دوران الوسط 16، انا عملته على 20 سنتي. الجزء بتاع الامام على حسب الكسرتين اللي انت هتعمليهم في الامام. لو عايزاهم عراض، بتزودي بزيادة شوية عن مسافة الاستك. لو عايزاها زي المرد بتاع الازرار كده، يعني انا زودت عن الجزء بتاع الاستك ورجعت قصيته تاني، لان لقيتها هتبقى عريضة اوي، فرجعت قصيتها تاني الزيادات دي. لو انت هتعمليها يعني المسافة بتاعة الاستك بس، انا مزودة كده للجزء بتاع الخلف عشان الاستك. بتاع الامام ممكن تعمليه زيه او ازيد صابعين 2 بس، لكن انا في القص كده كنت مزودة زي 4 اصابع، رجعت شلت تاني صابعين لان لقيتها هتبقى عريضة. ده الجزء هيبقى بتاع الخلف، والتاني الاكبر منه شوية هيبقى بتاع الامام، علشان هنعمل فيه الكسرتين ونازلين لما لتحت، يعني الكسرتين كده. شوفوا هي جت معايا كده عريضة لان انا زودت كتير، فبقولكوا قصيت تاني منها. هيبقوا كسرتين على الامام كده وعليهم ازرار. واحدة وشها هيبقى جاي للحرف بتاع القماش من يمين، وواحدة من ناحية الشمال، يعني الكسرة بتعطي وشها لحرف بتاع الجيبة اللي هو هيتقفل. وهنرص عليها الازرار اللي انا عملتها بالكبس. بس بعد ما نقفلها، بعد ما نقفل الشريط ده هتشوفوها على التقفيل. بنعمل الكمر بتاع الجيبة بتاعتنا ازاي، هوريلكم احنا بنقصه ازاي.
هي هتبقى بالشكل ده تقريبا بعد التقفيل. بس زي ما قلت لكم انا رجعت شلت منها تاني، قصيت لان دوران الوسط لقيته كبير. بتعملي البنس بتاعتك كده بالتقريب، وبتاخدي دوران الوسط يكون معاكي مظبوط، وزيادة عليه الخياطة اللي هتبقى من الجنبين بالنسبة للجزء بتاع الأمام. لكن بتاع الخلف كده كده الأستك بيلموا معانا. يعني انت بتقصيها قدها بالظبط، يعني اللي هو الجزء اللي تحت ده هو اللي هيبقى بتاع الأستك. بتقصي الكمر قد المقاس بتاع الجيب. وبتاع الأمام لأن هو لما بيتكشكش بالأستك بيلم. الجزء بتاع الأمام بعد ما بتظبطي الكسرتين اللي هما اللي هيتركب عليهم الأزرار، بتقيس الكمر وتظبطيه على المقاس. احنا بنشيل الأزرار بتاعتنا كده على جنب، وبتتأكدي من المقاس بتاعك ان كان مظبوط. انا بقول لكم ان انا عملت ده 8 سنتي على طبقتين، ولقيت شوفوا الاستك فيه مسافة كتير، فرجعت شلت صابع، يعني بتبقى 7 سنتي على طبقتين الكمر بتاع الجيب. ازاي بتثبتيه؟ بتاخدي الاستك بتاعك بيبقى نص، يعني الجزء بتاع الخلف ده انا اخدت الاستك نص المسافة، نص المسافة، وعملت وقصيت الاستك وبثبته من الحرف زي ما انتوا شايفين كده، وبرجع اثبت من الحرف التاني بس في النص. الزيادات دي هتبقى لبره عشان لسه هنقص الزيادات. بتثبتيه زي ما انتوا شايفين كده معايا. بعد ما بتثبتيه بقى بتعملي ايه؟ بتشدي الاستك معاكي مع الكمر، يبقى معدول كده. الاستك خليته، يعني انا ما خيطتش على الاستك، لا ده انا خيطت على الحرف. يعني الاستك لو جيتوا تشدوه تلقوه سايب، ما ثبتش فيه عشان ما يلفش معانا القماش. انا ثبت على الحرف بس على اخر الاستك بالظبط، لكن الدواسة ما بتمشيش على الاستك. بس هي لما بتشد الجزء ده بيبقى معاكي عامل الكشكشة وشكله حلو. بنركب بقى الاستك بالكمر اللي انا عملته ده. بتتأكدي ان الوسع اللي نازل في الجيبة هو اللي تحت، وده مقاس الوسط. طبعا احنا قصينا الشريطين قد مقاس الوسط. كده انا بشيل الصابع اللي قلتلكوا عليه، لان انا لقيتها زيادة فشيلت صابع يعني زي سنتي يعني. بنساوي الحرفين مع بعض كده، وبتشدي القماشة بالاستك. برضو عادي ممكن ما تثبتيش على الاستك، احنا كده هنخيط على الخياطة اللي هي اللي قافلين على الاستك بيها. كده هتطلع معاكي الجيبة حلوة ان شاء الله ومظبوطة. يبقى الاستك نص المسافة بتاعت الكمر ده، عشان يبقى معاكي مظبوط بيبقى نص المسافة او نص المقاس. ده كده الجزء بتاع الخلف. هنيجي على الجزء بتاع الامام، هيبقى كمر بس من غير استك. بنطبقها على 2 وبنشوف المقاس هيجيب لنا ربع دوران الوسط زائد 2 سنت عشان الخياطة. وبتعملي الكسرتين، الكسرة بس هي طبعا معانا في الجزء اللي تحت لأننا مطبقاها على 2. بتعمليها بالتقريب كده قيمة الكسرة اللي احنا هنعملها، وشلت الزيادة. كده خلاص هي هنعمل الكسرتين كده، وهنعلم بتباشير علشان هنقفل عليها. بتعمليها واحدة شمال واحدة يمين، بس بتظبطي المقاس. لازم يكون معاكي الحرفين اللي هما اللي من الجنبين قد بعض، ما يكونش البنس جاي على جنب ازيد من التاني. وبتتأكدي من مقاس نص دوران الوسط، لان هي كده مفتوحة مش متطبقة على 2. نص دوران الوسط تشوفيه
معاكي مظبوط، زائد 2 سنتي للخياطة. بعلم كده علشان اقفل على الكسرة، باخدها خط على طول لما قبل نهاية الطول بتاع الجيبة زي 20 سنتي او 15 سنتي. وبثبت الخيط بتاعي، يعني ما بجيبش الكسرة دي لما لنهاية الجيبة، لا، قبل النهاية بنعمل الكسرة التانية. بتخيطيها من على الوش، لان هي هتدي يعني الكسرة هتبقى فوق من على الوش، مش كسرة لجوه. اهي بتيجي قبل النهاية ب15 سنتي، وبنثبت الخيط علشان تعمل معانا وسع مع الخطوة زي ما انتوا شايفينها كده من تحت، والازرار لما بتتركب دي بتعمل شكل معاه. هنيجي نثبت على الخيط اللي احنا قفلناه، بس بتخيطي على الخيط، ما بتقفليش الكسرة. يعني هي بعد ما خيط كده هتلاقوا حرف الكسرة معانا زي المرد بيبقى مفتوح، يعني بيفتح معاكي، لكن القماشة مقفولة. بنثبت برضو لعند قبل 15 سنتي كده تقريبا. احنا بنثبتها عشان بتعمل معانا شكل، وكمان ما تقلبش معانا بسهولة لبره الكسر. نفس المقاس، وبتعملي تثبتي الخيط بتاعك. هنا بتتأكدي بقى من دوران الوسط، المقاس بتاع الأمام هو نفس المقاس بتاع الخلف. لو في زيادة بتظبطيها، بتقصيها وتظبطي المقاسين مع بعض. والأزرار هتتحط بالشكل ده، هنخيطها بس بعد التقفيل. وممكن لو عايزين تقفلوا الأزرار عادي، لأن احنا الخياطة بتاعتنا هتبقى من الجنبين. ده الكمر اللي احنا كنا قصينه. كمان بشيل السنتي اللي انا قلتلكوا عليه. بنقفل الكمر بتاع الامام، بنطبقه على الجزء بتاع الخلف. بنسوي الحروف واحنا نازلين لنهاية الجيبة. بعد كده الكمر بتاع الوسط بنقلبه لجوه، وبنقفل على الخياطة بتاعتنا. الحرف ده بنخليه يبقى لجوه، وبنثبت عليها بالمكان. ده بتتني الحرف لجوه كده، وبتدور عليه تقفلي الكمر اللي هو بالجزء بتاع الامام. الجيبة ديت انا عاملة منها بلوزة. يعني دي جيبة وعاملة بلوزة برضو نفس الخامة، هوريها لكم في نهاية الفيديو. هنا انا بثبت الازرار
البلوزة اللي انا عاملاها من نفس اللون او الخامة بتاعة القماشة دي هيبقى عليها جيبة جلد. وفيه معايا فيديو ان شاء الله انزله لطريقة عمل الجيبة الجلد بتاعة الاطفال فيها سوسة، هنزلها لكم ان شاء الله الطريقة. هنثبت باقي الازرار زي دي، ده كده شكل الجيبة في النهاية. لسه ما عادش الا الرفي بس، يعني الجيبة لسه هتتسرفل وتتعمل رفية صغيرة، بس انا ببقى اسيب الرفي لما اتأكد من المقاس، بعد كده بسرفل وارفي. وهي استك من الخلف زي ما انتوا شايفينها كده في الفيديو. دي البلوزة اللي انا بقول لكم عليها. دي بلوزة، هوريلكم البلوزة اهي، لها فيونكة كده هتتحط على الجنب لسه هتتثبت. دي شكل البلوزة اللي متقفلة من نفس الخام. يا رب تكونوا استفدتم، وان شاء الله معايا تفصيلات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.